من كام يوم كده نزلت لكم فيديو عن شاشه اللي هي ايوه، وناس كتير منكم سالتني هو البراند ده ما عندوش غير الشاشه دي؟ فلا، هو عنده فرايتي كتيره جدا، زي مثلا الشاشه اللي معانا النهارده اللي هي ايوه MU2707-واي. دي شاشه بتيجي بحجم 27 انش وموجهه اكتر للكونتنت كرييتورز واللي بيشتغلوا في الفيديو اديتنج وكمان الفوتوغرافرز. ليه بقى؟ بس قبل ما اقول لك ليه الشاشه دي مش موجهه للهارد كور جيمرز، فلو انت هارد كور جيمر اخرج بره الفيديو دلوقتي واستناني الفيديو الشاشه اللي جاي. بص بقى يا سيدي، دي شاشه 27 بوصه، وجوه كرتونه الشاشه هتلاقي الادابتر بتاع الشاشه وكابل ديسبلاي بورد وستاند مكون من حامل وقاعده، وبيركبوا الاثنين مع بعض من غير ما تحتاج اي مفك في التركيب. والستاند بتاع الشاشه بجد متين، وحتى الشاشه نفسها تقيله وتحس ان هي واكله فراخ قبل لما تيجي. ولما تركب الستاند في الشاشه وتوقفها هتاخد بالك بقى من شويه حاجات. اول حاجه فيهم في الستاند ان الشاشه بتنزل لتحت وبتطلع لفوق، تجيبها يمين او تجيبها شمال، تعمل لها تلت اب وتلت داون. والاهم من ده كله ان هي بتلف 90 درجه. وتصميم القعده نفسها واخد كده كيرف واسع، بحيث ان انت لو المكتب بتاعك ضيق تعرف تحط الكيبورد بتاعتك عادي جدا. ولو بصيت في ظهر الشاشه هتاخد بالك ان في دايره RGB تضرب كده في الحيطه بتاعتك فتديك شكل حلو لو انت قافل الانوار، بس ما تقدرش تعدل في الالوان بتاعتها، وممكن تقفلها خالص من السيتنج لو انت عايز يعني. والشاشه نفسها بيجي فيها مدخلين ديسبلاي بورت ومدخلين HDMI ومكان للAUX لو عايز توصل السبيكر بتاعك على الشاشه. والشاشه بقى نفسها IPS بانل والوانها تحفه، لا غبار على الالوان بتاعتها الصراحه، وبتيجي بريزولوشن 4K مش 2K ولا فول HD. وانا فعلا مش فاهم، الشاشه دي مش OLED بس الاسود بتاعها اسود حقيقي، مش رمادي غامق، مش اي حاجه، هو اسود حقيقي بجد يعني. انا حاططها هنا دلوقتي فانا ببص وانا بتكلم ده شيء مش مفهوم بالنسبه لي. وكمان الفريم الشاشه فريمليس لدرجه ان انت ما تاخدش بالك ان اصلا في فريم. وكده كده فيها خاصيه البلو لايت علشان تقلل الانعكاسات بتاعت الضوء الازرق علشان تحافظ على عينك. وكمان فيها سبيكر 2 واط وده صوته. Piltover has nothing to do with your feud. Board your boats. غير ان فيها بروفايلات كتير في الالوان، تقدر تغير بقى الالوان براحتك على حسب ما انت عايز. وفيها فري سينك بريميوم وانا مش فاهم انت هتستفاد بيه ايه، خصوصا ان الشاشه دي 60 هرتز بس. علشان كده كنت بقول لك لو انت هارد كور جيمر ما تكملش الفيديو. لو هتلعب عليها لعبه تلعب لعبه ستوري او حاجه، وشاشه 4K هتلعب عليها لعبه ستوري اعلى من ال 60 هرتز اصلا، فانت كده انت محتاج تتبناني يعني. لو الكارت بتاعك ما شاء الله بيجيب اعلى من 60 هرتز في ال 4K بكلمني عادي، انا مسلي برضو بضحك. واخر حاجه اكلمك فيها هي الاضاءه بتاعت الشاشه دي الاضاءه بتاعتها 250 نتس. والحمد لله السيتنج بتاعت الشاشه بتتحكم فيها من الزراير بتاعت الشاشه اللي فين، لا مش في الظهر، تحت. وده شيء كويس جدا بالنسبه لي ومريح اكتر، لان انت بتبقى شايف الزرار اللي انت بتدوس عليه ده بتاع ايه. فلا كان نفسي اقول هم سمعوا ليا وعملوا لي طلبي وبتاع، بس لا برضو الموديل ده كان جاي لي مع الموديل الثاني يعني، ما حصلش اي حاجه من الكلام ده. كان نفسي اطلع مناضل وانا صغير. المهم